بالنسبة للدورة الربيعية التي تم افتتاحها اليوم، تنتظر منا واحد العمل جبار، وخاصة فيما يتعلق باستكمال مجموعة من الأوراش القانونية، وخاصة الورش ديال الحماية الاجتماعية. وهذا الورش اللي تقدمنا فيه كثيرا بعمل جبار، وخاصة المجهودات التي قام بها المجلس بين الدورتين، بمعنى أنه المجلس النواب اشتغل طيلة الشهرين البينية بين الدورة الأولى والثانية، وكذلك سواء تعلق الأمر بمجموعة من الأوراش القانونية، مجموعة من المشاريع القانونية التي تساهم في تنزيل هذه الورش الحماية الاجتماعية، سواء تعلق الأمر بالقوانين المتعلقة بالأدوية أو بالتغطية الصحية أو بالوكالات ديال الأدوية إلى آخره. وكذلك كان الجميع ينتظر إحالة مجموعة من القوانين الوازنة على مستوى لجنة العدل لاستكمال ورش إصلاح منظومة العدالة، خاصة فيما يتعلق بالقانون الجنائي، مشروع القانون الجنائي والمسطرة الجنائية وقانون الإضراب والتعاضد وغير ذلك من القوانين، وتعديل بعض مواد مدونة الأسرة، وكذلك مجموعة من الأوراش اللي كتشتغل عليها الحكومة وكنستناو إحالتها على مجلس النواب. بمعنى أن هذه الدورة ستكون غنية، إن لم أقل ستكون ساخنة، بالنظر إلى مجموعة من الأوراش القانونية التي تنتظرنا خلال هذه الدورة المهمة، التي ستساهم في تنزيل البرنامج الحكومي وفي إصلاح مجموعة من الاختلالات القانونية على مستوى التشريع وعلى مستوى عدة قوانين في مجالات مختلفة.